يعطيكم العافية. اليوم رح نعمل فكرة إن شاء الله إنها تنجح، ما بعرف، أول مرة رح أعملها، وهي ساعة. أنا جبت للساعة، نلاقيها بأي محل ساعات. طبعا حملها من الاسمنت. قالب الساعة معنا هنا اسمنت اسود، حطيت عليه رمل الزيرو وشوي حصمة، بسموها حصمة بيساعد انه يمسكها، وهاي خشب قطعة صغيرة عشان نحطها بالمنتصف عشان نعمل فتحة لنركب الساعة. ان شاء الله انها تنجح. خلينا نبلش. طبعا ما ننسى الكفوف والكمامة. بعد ما تنشف نركب الساعة إن شاء الله. ممكن نلونها، ممكن نحط لها زي ورق ذهب، أو مثلا نتركها زي ما هي لونها الطبيعي. طبعا السماكة لازم تكون تقريبا، عشان فتحة الساعة السماكة لازم تكون تقريبا يعني نص سنتي أو أكثر شوي، ما توصل السنتي تقريبا. جبت قالب السيلكون تبع الكيك. طبعا ما نستخدمه للكيك مرة ثانية، خلص بدأ استخدامه للأشياء هذه. نحاول نطلع فقرات الهواء، بس لازم نخضها شوي لأنها بتطلع هواء. بالشكل هذا. هلا نصبها.
هيك يعمل الواحد كتير أفكار للبيت، الديكورات ممكن يكون مشروع يستفيد منه. التعامل مع الاسمنت كتير حلو. بهالشكل نحاول ناخدها شوي على أساس إذا في فقاعات تطلع. أنا صراحة راح أتركها 5 دقايق لتبلش شوي تنشف عشان نقدر نوقف في النص عشان نعمل الفتحة. بهالشكل نتركها 5 دقايق وبرجع لكم. هلا بعد ما رجعنا لكم تركناها 5 دقايق. انا صراحة استبدلت القطعة اللي قبل بهاي القطعة، هاي السترو، ولزقتها من هون، يعني سكرتها، ونحطها بالمنتصف بالشكل هذا. على اساس يكون عندنا الفتحة. نتركها لتنشف تقريبا 24 ساعة، وان شاء الله بنرجعكم وبنكمل.